السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم دائما تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة. كما كتشوفوا معايا دابا راني كنعجن، راني في الخدمة كي كتشوفوا وراني كنعجن. هانتوما كتشوفوا تبارك الله العجانه عامرة بالعجينه وزدتها الماء وكتعجن مزيان. المهم دابا الحرشه الصغيرة عندي كطيب في القرية كما شفتوا معايا، انا كنقلبها، هي هذه الحريشه الصغيرة. غادي نطيب الحرشه الصغيرة ان شاء الله باذن الله ونحيدها. وانا شاركت كلشي مع خوتي العزاز وتبارك الله عليكم، كنبغيكم بزاف. وها نتوما كتشوفوا خوتي دابا من بعد ما تحمرت من التحت شوية كنقلبها باش طيب على الجهة الاخرى عاوتاني. وهذه هي الحرشه الصغيرة ديالنا. سمحوا لي ما شاركتش معكم كيفاش كنخلطها حيت ما عنديش كي ندير، حيت يد قابطه كتصور ويد هي اللي كتصوب. يعني في الصراحة ما لقيتش شكون اللي يصورني باش نصور لكم. كما كتشوفوا دابا المخمره هو عاوتاني حتى هو بعد ما عجنت وقطعته وصوبته انا كنطيبو. هذا عاوتاني المخمر ها هو كيطيب، ها هو من بعد ما طاب ها انا استفتهم. ها المخمر كيفاش كيجي، حرشه الشعير، حرشه صغيرة، هما هادو هما طيبين. ايوا كان هذا هو خوتي الخديمه كيف شاركتها معاكم. دابا ان شاء الله غنوريكم عاوتاني. ها انا كنعمر الملاوي البصله كما كتشوفوا، والبصله ها هي ديالنا في مشرمله بالعطريه. وها نتوما خوتي العزاز دابا انا كنطيبها، ها نتوما كما كتشوفوا معايا. راه قلت لكم هاد البلاصة كردتها، هاد الحيط كرداتو الكريه، رداتو كحل دخان الكريه. بصراحة كيطلع لي في هاد الحيط رجع حالته الصراحة الله. هادشي نهار ان شاء الله نقول له يصبخو. ها نتوما بصيله هي كطيب كما كتشوفوا خوتي العزاز، يد شاده ويد كتصور. وهادي ما عندي ما ندير، هادشي اللي كاين كما كتشوفوا معايا. هذه هي البصله كما كتشوفوا، الملاوي بالبصله كي كيقولوا الملاوي بالشحمه. هذه في خاطر المشاهدين ديالي تبارك الله عليكم. like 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 abonner، هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. سمحوا لي التليفون كيصوني. والمهم كما قلت لكم هذه هي البصيله ديالنا، ها هي كتحمر كطيب تبارك الله عليكم. ها هي البصله طابت كما كتشوفوا. شاركت مع خوتي العزاز كلشي وما كنخبي عليكم حتى حاجة. كما كتشوفوا هذه الخدمة ديالنا كنشاركوها معكم، كنخبيو عليكم حتى حاجة. وكنتمنى من الله تقبلوا عليا وتقبلوا المحتوى اللي كنحط لكم. شكرا لكم بزاف على المتابعة والكومونتيرات الزوينة و les likes. ايوا من بعد ما درنا البصله وطابت البصله وانا مازال كنطيب، راه تبارك الله بصله خير ربي. كتشوفوا خوتي العزاز انا باقا كنعمرها، نتوما مازال العمرة البصله مازال كنعمر ونطيب. ايوا يا خوتي العزاز تبارك الله عليكم. كانت هي ديال البصله ديالنا دابا اكريش. بعد ما سالينا خوتي العزاز البصله جات نهاية اكريش. اكريش هو التالي تبارك الله عليكم. وكما قلت لكم انا بعد ما عمرت اكريش انا كنطيبو. كانوا هما هادو الملاوي باكريش عاوتاني هما التاليين، هما الفينار. وتبارك الله عليكم، تلاقاو في فيديو قادم باذن الله. مع السلامة خوتي العزاز تبارك الله عليكم.